السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نكملوا توجور في لابارتي ديال ديبول ار سي، لابارتي 11 مع ليكزيرسيس 2. دونك ديجا درنا ان اكزيرسيس، ان بروميير اكزيرسيس. دابا ان دوزيام اكزيرسيس اللي غيكون ناسيونال ديال سيونس فيزيك 2021. دونك هنا تحطات لهم اون سيتوياسيون مختلفة وجديدة عليهم. Alors comme d'habitude, ديروا pause فيديو، قراو ليكزيرسيس، شوفوا لي كيسيون دوموندي وشوفوا لي دوني اللي عندنا ورجعوا باش تتبعوا معايا لا كوريكسيون ديال هاد ليكزيرسيس. الوغ دونك هنا عطاونا ان مونتاج ديال الشارج ديال لو كوندونساتور، عطاونا لا فالور ديال لا ريزيستانس. الوغ او بيان سور الا قريتو هاد لي دوني عطاونا لو تراساج ديال دي يو سي على دي تي اون فونكسيون دو يو سي. دونك هادي راه مهمه. دونك لا ديريفي ديال يو سي بارابور او بيان اون فونكسيون دو يو سي. دونك هي اللي غتحل لنا المشكل ديال هاد ليكزيرسيس. الوغ في لا كاسيون 1 هادي سي اون كاسيون كلاسيك اللي تطرح لكم في كاع لي زيكزامان وفي لي كونترول. الوغ ما نتعطلش فيها. دونك ديجا شنو تنعرفوا باللي دونك ليكواسيون ديفيرونسييل هي ار سي دي يو سي على دي تي زائد يو سي تتساوي او. دونك هادي الا درتو لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون راه غطيحوا فيها. درنا ديجا بحالها في ليكزيرسيس بريسيدون. الوغ هما دابا طالبين منا باش نديمونطريو هاد ليكواسيون ديفيرونسييل تكتب بهاد لا فورم. الوغ شنو غنديرو؟ نورمالمون هنا ياك عندنا الحق نقسمو على ار سي. دونك هنا الا قسمنا على ار سي داكشي اللي درنا هنا نديروه هنا. دونك نقسمو حتى هنا على ار سي وحتى هنا نقسمو على ار سي. راه عندنا الحق داكشي اللي درنا في هاد لو كوتي نديرو في لوطخ كوتي. مزيان. الوغ من بعد هاد ار سي غتمشي مع ار سي، شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا دي يو سي على دي تي زائد ان سور ار سي يو سي. شنو تتساوي؟ تتساوي او على ار سي. متفقين؟ الوغ من بعد الا بغينا دونك الا دينا هاد ان سور ار سي يو سي لوطخ كوتي غتولي ناقص. شنو غيبقى لينا؟ دونك غتبقى لينا دي يو سي على دي تي، ياك؟ هادي غتمشي لوطخ كوتي غتولي ناقص ان سور ار سي يو سي زائد او على ار سي. الوغ هادي هي لا فورم اللي يطلبوا منا باش نديمونطري. متفقين؟ دونك نأطر هاد ليكواسيون ديفيرونسييل وكم سا غنكونو جاوبنا على لا كاسيون 1. دابا شوفوا معايا لا كاسيون 2 هي اللي خصنا نركزو فيها وهي اللي تتبان فيها شويه ديال الصعوبه، سيتوياسيون جديده عليكم. الوغ هنا عطاونا لا فالور ديال لا كاباسيتي سي ومطلوب منا باش نحددو او بيان الفو مونطري هاد لا كاباسيتي. دونك مطلوب منا باش نديمونطريو هاد لا كاباسيتي. الوغ قبل ما نحلو هاد لا كاسيون نرجعو للماط نديرو ان رابيل على لي فونكسيون افين. الوغ شنو هما هاد لي فونكسيون افين؟ هما اللي تيكونوا اون دروات مي كي باس با باغ لوريجين. دونك ما تدوزش من لوريجين ديال لو روبير. الوغ لا فورم ديالهم هي هادي. شنو تيكون عندنا هنا؟ تكون عندنا هنا إيكغيك وهنا إكس. وكيفاش تكتب هاد لا فونكسيون؟ دونك إيكغيك تتساوي أ إكس بلس بي. الوغ هو تيطلب منك تحدد ليكسبرسيون ديال أ وليكسبرسيون ديال بي. الوغ بي راه ساهلة ما غنحتاجوهاش في هاد ليكزيرسيس، مي غير زيدوها كوم انفورماسيون. هادي هي بي. دونك لانترسيكسيون مع لي زوردوني هي لا فالور ديال بي. الوغ بالنسبه لأ هي اللي فيها شويه د المشاكل. الوغ كيفاش تنحددوها ماتيماتيكمون؟ تنديرو دلتا إيكغيك هذا اللي كاين في لي زوردوني على اللي كاين في لي زابسيس. دونك دلتا إكس. وشنو هي دلتا؟ لا فارياسيون. يعني هنا تناخد 2 بوان إيكغيك 2 ناقص إيكغيك 1
قسمة x2 ناقص x1. متفقين؟ نفس الحاجة غنديرو دابا فيزيكمون، راه هاد لا فونكسيون تتشبه لهاد لا فونكسيون. y في هاد الحالة هي دي يو سي على دي تي، و x هي يو سي دو تي. متفقين؟ يلا اشنو مطلوب منا حنا؟ نرجعو ليكواسيون ديالنا وشوفو مزيان في هاد ليكواسيون. الله يرضي عليكم شويه د كونسونطراسيون. الوغ كيما قلنا ها هي ليكواسيون ديالنا، شوفوا معايا ديروا مقارنه ما بين هاد ليكواسيون وهاد ليكواسيون. الوغ دي يو سي على دي تي راه هي y، يو سي ها هي اكس ها هي، و بي هي او على ار سي، و ا هي 1 ou bien موان 1 sur ار سي. الوغ حنا غنحاولوا نحددوا هاد 1 ou bien موان 1 sur ار سي حيت هي ا بالنسبه لينا. دونك موان 1 sur ار سي شنو تتساوي؟ هي دالتا ديال من؟ ديال هذا اللي كاين في لي زوردوني، دونك دي يو سي على دي تي قسمة دلتا اللي كاين في لي زابسيس، دونك دلتا يو سي. وغنمشي نختارو دو بوين يكونوا ساهلين باش نحسبو بهم. الوغ اختاروا معايا ان بوين بالنسبه لدي يو سي على دي تي. الوغ انا تنختار هاد لو بوين ها هو 1000، دونك 1000 ناقص. الوغ مع من غيكون 1000 نورمالمون كاين في الزيرو بالنسبه ليو سي، دونك يو سي هي زيرو. غنمشيو نختارو ان دوزيام بوين، نقدرو نختارو مثلا هاد لو بوين اللي غيكون 500. الوغ بالنسبه ليو سي غنديرو الاسقاط غتجينا 6. الوغ الا درتو هاد الحساب غتلقاو بلي هاد لا فالور غتساوي ناقص 83.33، يعني موان 1 sur ار سي تتساوي هاد ناقص 83.33. يعني 1 sur ار سي اشنو غتساوي؟ هي 83.33. يعني الا بغينا السي اشنو غتساوي السي؟ دونك غنديرو لانفيرس. تو دابور نديرو لانفيرس، دونك ار سي غنديرو لانفيرس ديال هذا هو 1 sur 8.33. دونك الا بغينا الوغ نكمل هنا. دونك الا بغينا دونك عندنا ار سي، دونك الا بغينا سي شنو غتساوي؟ هي 1 sur 83.33 نضرب في ار، وغنديرو لابليكاسيون نيميريك. الوغ بالنسبه لا فالور ديال ار راه عندنا هنا، دونك 10 أس 3، دونك 1 على دونك 83.33 نضرب في 10 أس 3. الوغ الا درتو الحساب غتلقاو اون فالور ديال 1.2 مضروب في 10 أس ناقص 5. الوغ لونيتي الفراد، دونك هادي هي السي. ولكن هما طالبين منا في لاكاسيون نخرجوها بالميكرو فراد، دونك تو سامبلومون غنحولو. الوغ تنعرفو بلي من الفراد للميكرو فراد تنضربو في 10 أس 6، يعني السي غتخرج لينا الا ضربتو هادي في 10 أس 6 غتعطيكم 12 ميكرو فراد. كوم سا غنكونو جاوبنا على لا كاستيون ديالنا. غير كيف قلت لكم ردوا البال راه دي فوا تيعطيوكم دي فونكسيون افين، يعني خصكم تضبطوا هاد القضيه ديال كيفاش تحددوا ا لو كويفيسيون ديريكتور و بي لوردوني ا لوريجين.